على محمد اللهم صل على محمد صل على نظم وشفع ووتر وأجر محمد حنین بدر محمد عشاء فجر محمد ظہر عصر محمد نظم وتر محمد روضۃ قبر محمد جدار حشر محمد مد جزر محمد عزم رسم محمد یدین محمد رجلین محمد عینین محمد وزرین محمد شفتین محمد حالین محمد جمالین محمد کمالین محمد نظامین محمد نظیم وسیم امین یتیم وسیم رسیم مقسیم محمد رسم قسم محمد عدل فضل وصل نسل جدل غسل حسل غسل محمد اللهم صل على محمد صل على ایاب ذهاب خطاب عتاب محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل على محمد عنفوان محمد اذعان محمد شفتان محمد لسان محمد قلبان محمد عثمان بن عفان محمد اللهم صل على محمد رضي محمد شفيع تقي جلي علي محمد اللهم صل على محمد صل على حاضرة وناظرة وقاسمة وفاطمة محمد بطول محمد قبول محمد وصول محمد نصوم محمد وأصل محمد نسل محمد وجزل وصل فضل محمد اللهم صل على محمد صل على نظم محمد وشفع وتر محمد اللهم صل على محمد سائر الصحابة محمد عازم الخطابة محمد ناصب الإمامة محمد ناصب الجسامة محمد قول محمد ما حول محمد ما قيل ما قال محمد ما كمل وعمل محمد بانفع محمد باعطى محمد باحيا محمد باوفى محمد